السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش غادي نصايبوا لاموال هو لا كيراتين. طلبتوني عليه قلتوا لي اسيا شنو كدير لشعرك كيراتين. انا غادي نوريكم الوصفه اللي كنديرها من امتى طبيعيه اللي كدير ليا شعري بانه كيولي رطب وكيولي فيه داك اللمعان. الوغ ماشي غير هاد لاموال بوحدها اللي كندير، بيان سور كندير دي سوان، كندير دي بوتوكس، كندير شي حوايج اللي هما اسي سامبل وساهلين وطبيعيين وسورتو كيبقاو محافظين ليا على الشعره ديالي، حيت انايا دروكا كندير لي ماش وكندير لي كولور. بالنسبه للناس اللي كيديروا لي كولور وكيديروا لي ماش احسن ما يكون هو الحاجه اللي هي طبيعيه. الوغ نبداو نوريكم اشنا هو المكون الاساسي اللي باش نديروا هاد سميتها هاد اسميتها كنوقف قدام الكاميرا كنتلف. هانتوما شوفوا العظم ديال البقري، العظم ديال البقري هاد المخ ديالو ولا لاموال اللي كنسموه حنايا لاموال. كتمشيو عند الكزار ديالكم اصلا فابور، انا بعدا اصلا الكزار ديالي كيحطوا ليا فابور وكيخليه ليا وكنقول ليها غندوز ليا النهار فلان فلاني وصلت عند بي كتكوموندي وكيخليه لك دو كوتي كتشديه. خاصو هاد لاموال خاصها تكون كبيره، ماشي ديك لاموال اللي كتكون صغيره ديال البقري. هانتوما انا خديت دروكا 3 المرصويات، ما غاديش نديرو ليا انا، غادي نديرو لواحد البنت صاحبتي، داكشي علاش هانتوما 3. اول حاجه شنو كنحتاجو البلاك ديال الفران اللي انايا ديجا سخنته على درجه 180 درجه. غادي ندخلو بحال هكذا في صافي الالومنيوم وغادي نسد عليه وغادي نطيبو بوحده. عرفتي علاش؟ لان داك الليدام ديالو كيبقى كيطلق، خاصو يكون في الداخل، ما خاصوش يكون في لابلاك، ما تقدروش تهزوه. خاصكم تسدوه مزيان. هانتوما دروكا غادي ندخلو للفران اللي ديجا انايا مسخناه. وغادي نخليه لواحد المده ديال 10 دقائق حتى لربع ساعه ونرجع. الوغ بالنسبه للنصائح بالنسبه لهاد لاكيراتين، هاد لاكيراتين يقدر يليق للدراري الصغار الكبار، كيف ما كان النوعيه ديال الشعر كينفعوا. الوغ نتوما خاصكم تتبعوا غير لي زيتاب ونوريكم كيفاش تقدروا تصايبوه وكيفاش تقدروا تستعملوه على الشعر ديالكم. هذه هي اللي تقدر لا تكنيك هي اللي كتبدل من شعر لشعر، سيتو هادشي اللي كيتبدل. غادي نقول لكم في الاخر ديال الفيديو طريقه الاستعمال. ومرحبا بكم كاملين، ما تنساوش تابوناو عندي الا بغيتوا بزاف تاع النصائح. باقي جايين الوصفات، باقي جايين بزاف تاع النصائح بالنسبه للشعر بالنسبه للبشره. مرحبا بكم في القناه ديالي عالم اسيا. ودابا المكون الثاني اللي غادي نزيد عليه غادي نصايب، المهم دو كوتي غادي نشد زريعه الكتان غادي ناخذ منها تقريبا، ناخذ غير هادشي اللي عندي، نستخلص منها الجل ديالها غير شويه، غنزيد عليها شويه د الماء. هانتوما هذا هو اللي غادي نزيد على لاموال حيت كنصايبو تيكون بديك سميتو تيكون ناشف، تينشف دغيا. الوغ سكيفي بوغ ليدغاتاسيون غادي ندير ليه هنايا جل ديال زريعه الكتان، غادي نطيبو وغادي نخليه يطيب تقريبا لواحد 10 دقائق على نهار مهيله، ومن بعد غادي نزيدو على المكون الثاني. فوالا هانتوما زريعه الكتان خليتها كطيب حتى نحصل على داك الجل ديالها، نستخلصو عاد نخلطو مع لاموال مع المخ مع المخ. عرفتي هاد الوصفه خطيره مي فريمون واعره. المهم نتوما خاصكم تتبعوا غير لي زيتاب وغادي تشوفوا بانه عرفتي الريزولطا روعه. غنخليها كطيب بحال هكا ومن بعد نوريكم. فوالا هانتوما كنحصلوا عليه بحال هكذا. هانتوما اللي نقدروا نجبدوه تيولي رطاب، والزيت ديالو كتكون محتفظه فسميتو في البابي الومنيوم انه ما كتضيع حتى شي حاجه. هانتوما الجل ديال الصبار هاني خرجتها كتكون بحال هكذا. المهم انا بغيت غير هاد الجل ديالو، هي اللي بغيت. هانتوما غادي نشد الثوب غادي نحطو بحال هكذا وغادي نحط
الطريقه هي سهله، هي لذيذه عليا، لا للضياع. هانتوما غادي نشد هاد ودروكا غادي نعصرو مزيان مزيان باش يبان لكم. عرفتو معاه سخون. هاد الجيل هو اللي بغينا حنايا دابا. سخون. فوالا هادشي بركه، باقي فيه بعدا ما يتعصر. لاني ما غاديش نستعمل هاد الجيل كامل، غادي نديرو فسميتو في الماسك. وهاد الجيل هذا، هاد الزريعه الكتان غادي نحتفظ بها باش نديرها ماسك للوجه ديالي. لا لي الضياع. ودابا غادي نخرج داك لاموال، داك المخ غادي نخرجو من الفران. كنحصلوا عليه بحال هكا. نوريكم شنو غادي نديرو به. الوغ غادي نشد هذا ديال الميكسور باش نطحنو. كنشد هذا دايو براسكم باسكو كيكون سخون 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 بزاف. هوب غادي نحطو سخون. هانتوما شوفوا، بلاتي نقرب لكم الكاميرا. كنشدو المخ بحال هكذا، كنهزو هذا بهادشي اللي لداخل هو اللي انا باغا. غادي نشدو وغادي نحطو هنايا الميكسور. ايا سخون. هانتوما شوفوا هكذا كيخرج. سي فغي اللي كيعيف راه ما غاديش يقدر يصايبو، انا ما كنعيفش. غادي نخلط هادشي كله، غادي نحطو هنايا. هاد لو ريست انتوما شوفوا حتى هاد تبارك الله شحال كبيره. هانتوما هاد لاموال هي اللي غادي نخرجو، هي اللي حنا باغيين. من بعد ما نخرج هادشي كامل ونحطو في الميكسور غنرجع معكم. وهذا هو الاخراني. اللي كنخرجوه بحال هكا. فوالا انا هاني استخرجت كلشي داكشي اللي انا باغا. غادي نزيد عليه المكون الثاني وغادي نطحنو. ودابا من بعد ما حصلت على المكون كامل هانتوما غادي نزيد عليه ديك زريعه الكتان، الجل ديال الزريعه ديال الكتان. هانتوما الطريقه فريمون طريقه خطيره خزاله. والغيزولتا تاكدوا غادي تجيو عندي، انا متاكده بانكم غادي ترجعوا عندي في لي كومونتير وغادي تقولوا اسيا بانها طريقه اللي هي روعه. قليل الناس اللي عارفينها، الناس القدام اللي عارفينها هما اللي كيصايبوها. ودروكا غادي نطحن هادشي كامل وغادي نخليه وغادي نوريكم طريقه الاستعمال في الشعر. فوالا هانتوما حصلت على كريمه بحال هكذا. هذا هو لاكيغاتين. هاني ساليت نوريكم طريقه الاستعمال قبل ما نمشي. غادي نحطو هانتوما تقدروا ديروه في قرعه ديال الدجاج
غنديرو في ان تي بيغوار هكا الزاج، لانني غادي نحتفظ عليه في الثلاجه. الوغ مده الصلاحيه ديالو غادي يبقى لكم حتى لمده شهر، حتى لمده شهر. اما بالنسبه للناس اللي بغاو يخليوه مده طويله راه غادي يديروه في الكونجيلاتور في البراد المجمد. هانتوما هاب ودروكا غادي نبداو بطريقه الاستعمال كيفاش ممكن نتوما تحضروا الشعر. الوغ اول حاجه كنبداو بها كنبداو بالجدر ديال الشعره، ما غاديش نديروه على الشعر كومسا. هانتوما كتشدوه بحال هكا، كتفرقوا، كتشدوه، كتعمروه مزيان وكديروا على لاغاسين. خاصو يقيس الجدر ديال الشعره بوحده بوحده، بحال كديروا لابليكاسيون دو كولور، بحال كديروا الصباغه هكذا. خاصو يقيس اي بلاصه بحال هكذا. من بعد ما كتكملوا الشعر ديالكم كامل كتبداو كتهزوا وكتبداو كتجروا هكا الشعر كامل، ولكن خاصكم تخدموه مزيان مزيان باش يقيس اي شعره. خاصو يتقاس اي شعره، خاصو يتقاس. واهم حاجه هو انه ما يبقاش لكم نقطه ديال الشعره ما تكونش ناشفه. كله خاصكم تفزكوه وخاصكم تخدموه باش تاكدوا بانه راه وصلاتو هذاك لو برودوي. فوالا. المهم هذه هي الوصفه. غادي تمشيو غادي ديروا من بعد ما كتساليو. انا هذا غادي نخليه في الثلاجه باش نديروا البنتي، حتى انا كنصايبو بزاف البنتي. غادي نحطوه في الثلاجه. الوغ من بعد ما كديروا لابليكاسيون الشعر ديالكم كامل، انا دابا كنوريكم كديروا السيلوفان. كديروا السيلوفان على الشعر كامل بهذه الطريقه. حيت كاينين البنات يقول لي ما عرفناش كيفاش نديروا. فعلا لا ماشي مشكل، نوريكم كيفاش ديروا. غادي ديري السلوفان على شعرك كامل وغادي تخليه لمده ساعتين حتى كتحسي به انت بعدا اصلا كتحسي بالشعر بانه نشف وكيبقى كيتكمش. هذيك الوقيته صافي غادي ديروا الشامبوان ديالكم وغادي ديروا السوان ديالكم وبالصحه والراحه. وهذه الطريقه راه تقدروا تعاودوها على مده اللي هي طويله. انا على 4 المرات عرفتي شفت واحد الريزولطا رائع. كان شعر بنتي عرفتي شنو نقول لكم، كان صعيب بانني نخدمه. خاصني نخدمه بلي برودوي، خاصني نخدم كل نهار، خاصو يتخدم. ونهار درت لها هذا سميتو هذا لا كيراتين، ولكن حتى ولات عندها شي 8 سنين ولا 9 سنين عاد وليت كنديروا ليها. عرفتي الشعره ديالها تبدلت ولات واعره فريمون. لا كولور ولات عندها زوينه، لا بريونس حتى انايا وليت كنديرو. انايا باش بديتو بشي تقريبا هذه شي عامين باش بديتو كنديرو كل 3 شهور. كندير هاد لو سوان تاع لا كيراتين. اش نقول لكم، راه الشعر كيتبدل كيتغير، ولكن خاصكم تخليوه على مده طويله. كيف ما كنقول لكم ديما الوصفات الطبيعيه ماشي غير اليوم او لا غدا غادي تشوفوا الريزولطا. فوالا جينا للنهايه ديال الفيديو. المهم كنتمنى بان تنال الاعجاب ديالكم، وانا متاكده نتوما الحاجه الوحيده اللي غادي ديروها غادي تجربوها وغادي تجيو عندي في لي كومونتير وغادي تجاوبوني وغادي تقولوا لي دعوا معايا. انا بغيت غير دعوه ديال الخير، بالصحه وراحه، تهلاو في راسكم. ومن بعد ان شاء الله غادي نحط لكم بزاف تاع الوصفات اللي كيكونوا طبيعيين وساهلين وبساطين وسورتو اقتصاديين في الثمن، باش بالنسبه للناس كاملين كلشي خاصهم يعتنيو براسهم. راه حنايا محتاجين حتى شي حاجه باش نعتنيو براسنا. كاينين الناس الاغلبيه كيقول لك لا خاصني الفلوس، خاصني هذه باش نمشي نعتني براسي. با فورسيمون نقدر نعتني براسي باقل حاجه وباسهل حاجه. عطي غير وقت لراسك. السلام عليكم وصباحكم مبروك. سلام. ما تنساوش بانكم تكونيكتاو معايا، ما تنساوش بانكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الا ما فعلتوش الجرس راه ما غادي يوصلكم حتى شي حاجه. السلام عليكم وصباحكم مبروك.